السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، ازيكم حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا في أتم صحة وفي أحسن حال. كل سنة وانتم طيبين وعيد فطر سعيد علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية والعرب كلهم أجمعين في كل الدول يا رب. يا رب انصر فلسطين يا رب، وكفاية اللي هم شافوه يا رب، وعوضهم خير في السودان واكتب لهم اللي جاي يكون أفضل. واليمن يا رب ينصرها على اللي هي فيه، وسوريا ترجع أحسن من الأول يا رب. اجعل لي دعوة مستجابة يا رب، انت اللي عالم بحالي وغني عن سؤالي يا رب، اللهم امين. اللهم تقبل دعوات. طبعا بدعي لكل الناس اللي فرحتني انا واولادي، وكانوا سبب في يوم من الايام ان انا فرحت بجد ان ربنا عوضني شغل يا جماعه اللي انا بشتغله. عايزه اقول لكم شيرين، انت ايه يا شيرين؟ ايه الفرشه ده؟ انت مش بتجيبي لنا، مش بتيجي ليه وانت بتفرشي وتمسحي وتعملي؟ اليوم ده يا جماعه كان حر، كان درجه الحراره في معديه 30. وكان الجو حر بجد، فانا وبنتي، كانت بنتي بتصور معايا، قصدي كانت بنتي قصدي بتفرش معايا. فبنتي قالت لي يا ماما انا مش بحب التصوير عشان انا لابسه بيجامه ومش عايزه ان انا ايه ابان وكده. فقلت لها خلاص، وانا كمان كنت لابسه عبايه بنص كم يا جماعه عشان الجو كان حر. والله والله يا جماعه ما قدرناش ان احنا نصور وكده. فبقول لكم انا اسفه جدا جدا جدا، بس والله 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 بجد لو كان الوقت يسمح ان انا مثلا اصور. وعايزه اقول لكم كمان الستاند كان مكسور، فكان لازم حد يصور بايده وحد يشتغل وكده. فانا وبنتي كنا عايزين ننجز، انا وحبيبه عايزين ننجز فوق عشان هننزل نكمل تحت، فاهميني كده يعني. فرشت الشقه دي قبل العيد بقد ايه؟ قبل العيد بيومين يا جماعه، قبل العيد بيومين بالظبط. كنا يوم 27 او 28 رمضان. المهم فرشتها كده وقفلتها بالليل، طبعا بالليل، وخليتها زي الفل زي ما انتم شايفين. عايزه اقول لك والله ده التصوير ظالمه، هي انضف واحلى من كده. يا بنتي يا شيرين بتقولي كده يا بنت عشان والله العظيم هي فعلا احلى وانضف من كده، صدقوني. انا بمسكها هب هب هب، تنفيض يعني تنفيض ومسح واجيب من تحت الحاجه ومن تحت السراير وما اعرفش ايه، واخلي الدنيا زي الفل. فسبحان الله، ممكن انتوا تقولوا شيرين ايه الجديد عندك؟ ما احنا شفنا الفرش ده قبل كده. والله يا جماعه انا من النوع اللي هو ايه المهم، اللي هو انا دلوقتي عندي سجاد اشتري جديد ليه؟ طب انا عندي طقم سرير، طب اشتري غيره ليه؟ خصوصا ان ما عنديش اصلا الا دولاب واحد. فانا كل ما هتجيبي حاجه ما هي محتاجه مكان تحطيه فيه، فاهمين ازاي؟ بتخلص الحمد لله، بتخلص مثلا من حاجه انا مثلا مستغنيه عنها مش بفرشها او ولادي مش بيلبسوها، الحمد لله ربنا يا رب يجعلني كده يا رب العمر كله يا رب، يا رب. فبس برضو ما عنديش مكان ان انا حتى اجيب جديد، وزي ما انتم شايفين كده اهو. بس ايه رأيكم بقى؟ ايه رأيكم؟ والله انا فضلت تنفيذه حلو. قولي لي تسلم ايديك يا شيرين، كل سنة وانت طيبة وتعيشي، ودايما كده ايه تعملي لنا روتيناتك كده في العيد وانتوا معايا، اهم حاجة وانتوا معايا. ما انا هعمل الكلام ده لمين؟ لنفسي. ما انا عن نفسي زهقت اصلا. زهقت كل مرة وكل شوية اصور لكم ال- الشقة بس. انا بقول يمكن حد برضو جديد يدخل، يمكن يجي لي متابعين جديدة، يمكن ربنا برضو يراضيني، ما اناش عارفه الدنيا فيها ايه. عايزه اقول لكم بقى ان مسكت بتاع الحمام ده، عزكم الله عزكم الله، دعكته كده، غسلته. بصوا خليته بيلمع، والله العظيم قلبي كده بيقول لي يا بنتي عشان يمكن تلاقي حد يخبط عليكي ويدخل يعيد عليكي، حد يجي لك يا بنت من محافظه تانية من متابعينك. اه والله العظيم، بس أنا كنت عند اهلي في رمضان، وبدام انا كنت عندهم فهم اصلا مش هيجوني في العيد، لان كنت لسه عندهم من اسبوع. لان انتوا عارفين مواصلات امي طبعا يا جماعه، عارفين هي مريضه جلطه وسرطان وكده، بتتعب جامد، فمش من النوع اللي كل شويه حتى انها تجيني وتسافر لي وكده. ربنا يصلح حالك يا محمد يا رب، يا محمد يا ابن فايزة، ويوسع عليك ويزيدك من نعم الله، وتتجوز وتجيب عربية عشان تجيب أمك وتيجوا تزوروني كل شوية. اللهم امين يا رب العالمين، تقبلها مني يا رب، ومحمد يبقى عنده احلى عربيه. شفتوا؟ اشتري السجاد بقى وانا عندي السجاد ده ازاي؟ قولوا لي كده. الخلاط العسل اللي فوق التلاجة ده انا اشتريته لبنت حبيبه، كان في حد يعني عرضه للبيع وكده، وبعدين انا شفته فعجبني، قلت لهم خلاص انا هشتري الحبيبه. الخلاط ده بره عامل 4000 ونص او 5000، انا خدته ب 3000. شفتوا بقى الناس اللي بتقعد تبص لي على الدعم وتحسدني عليه وجاي لك وجاي؟ يا جماعه محدش يعرف القرش بيجي بيروح فين. قسما بالله ممكن تلاقي غسالة عطلت خدت لها فوق ال1000 جنيه، بوتاجازي كان عطلان قبل رمضان بيوم 1000 جنيه. بصوا، بيعة زي ديت حد واقف لك على الفلوس وعايزها، ما هو مش هيبيعهولك الا محتاج، هتطلعي الفلوس تدوا لبس العيد جه، بتطلعي مصاريف البيت اللي ما بتخلصش. فوالله يا جماعة يعني كل واحد يسيب الناس في حالها. يعني والله العظيم بجد ان البيت ده يعني بص ما بيبطلش فلوس، ما بيبطلش بجد. ربنا يرزقكم ويرزقنا ويوسع عليكم وعلينا ويعطيكم ويعطينا. قلت لي ايه رأيكم كمان في فرش في الشقة اللي تحت؟ زي ما انتم شايفين كده.
ممكن تكونوا برضه شُفتوها قبل كده وشايفين إن لسه ما فيش جديد بس عايزة أقول لكم والله يا جماعة يعني أنا أمّا بانضّف حاجة باحسّها إن هي بتبان سبحان الله، والله العظيم بتبان. ربنا يصلح حالكم ويسعدكم ويسعد جوزي بقى. حتى كمان بتصوّري اللي أعزكم الله الحمام، مش لازمًا أورّيهم، مش لازمًا أورّيهم أنا نضّفته إزاي وخلّيته حلو إزاي وتعبي، يا دي أم تعبِك. أقول له والله العظيم تعبت، بس البت حبيبة هي اللي غاسلة الحمام بصراحة تحت. بُصّي مخلّياه بيلمع إزاي، تسلم إيدِك يا بنتي يا حبيبة. اللي ما خلّفش بنات يا أم علي ما خلّفش. أم علي هتقول لي هاجيبِك من زورِك يا شيرين. لا والله أبدًا، إن شاء الله بكرة علي يجيب لِك عروسة زي القمر بإذن الله، وتبقى إيدِك وأسنانِك. والله يا جماعة قسمًا بالله الكلمة الحلوة بتلين الحديد، الكلمة الحلوة بتلين الإيه، الحديد. أنا عن نفسي واحدة من الناس، أنا الشغل ما يتعبنيش، أنا تتعبيني بإيه، بكلامِك الجارح ليّا، إنِّك تجرحيني بكلامِك، ده يخلّيني قسمًا بالله لو أنتِ جبل دهب أنا مش عايزاكِ أصلًا، فاهماني؟ لو أنت إيه، أنا خلاص قفلت، لكن أنا لو كلمة حلوة تخلّيني الصحة للدود يا جماعة. ده طبعًا كحك وبسكوتي والسوداني والترمس، وده تنضيفتي طبعًا في المطبخ زي ما أنتم شايفين كده أعزكم الله كده وأنا طالعة على الصالة أهو. شايفين الصالة يا جماعة؟ والله العظيم عسل، عسل يا بنتي يا شيرين تسلم إيديكِ. وأنا هنا بقى إيه، هادخل لكم بقى على أوضة النوم، أوضة النوم. أصلًا تقريبًا الشقة كلها أوضة نوم وصالة أساسًا يعني الحمد لله، اللهم لك الحمد. البت نور بنتي اللي طالعة عليَّ اليومين دول، ماما، ماما أنا نفسي يا ماما أعيش في مكان واسع. أقول لها يخرب بيت سنينِك أنتِ حتة مني. تقول لي: "يا ماما نفسي أعيش في مكان واسع يا ماما نفسي، نفسي يا ماما يبقى عندي أوضة بتاعتي لوحدي يا ماما." إن شاء الله مش بعيدة على ربنا، والله ما بعيدة على ربنا أي حاجة. وبُص إحنا ما علينا غير إننا نتمنى وربنا هو مجيب الدعوات، نتمنى وندعي ونحلم، وإن شاء الله ربنا يحقق حلمنا ويستجاب لدعواتنا ويرزقنا ويوسّع علينا ويعطينا حتى يرضينا. اللهم آمين. حطيت لكم الدبدوب ده decoration يعني، قال يعني البت لسه عايزة أقول لكم نجدت المخدات، والله العظيم شُفتوا يطلع لي